السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ بتمنى يا رب تكونوا بخير. طبعا قبل ما نتكلم في حاجة كده عاوزين كلنا نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم ونذكر لك سيرة وتعالى نبدأ الفيديو. ان شاء الله في حلقة النهارده نتعرف ازاي ندخل وضع التدريب في لعبة بيس 2023 موبايل، وهنتعرف ازاي نختار الفريق اللي عاوزين نتدرب بيه في لعبة بيس 2023. طبعا خلينا ندخل في الموضوع على طول كده عشان ما نطولش عليكم، بس يا ريت قبل ما نبدأ تعمل لايك للفيديو واشترك في القناة عشان ان شاء الله يوصلك كل جديد. يلا بنخش في الموضوع على طول. مبدئيا كده هنرجع مع بعض للصفحة الرئيسية، وعلشان ندخل وضع التدريب هندوس على كلمة اكستراس اللي فوق على اليمين دي. من هنا هيظهر لنا شويه خيارات، وفيهم طبعا خيار التدريب اللي هو التريننج اللي تحت على اليمين، هندوس عليه. هنا هيظهر لنا حاجتين، فهنختار اللي على اليمين اللي هو فري تريننج. هنا هيظهر لنا بعض الحاجات. طبعا اول حاجه اللي فوق على الشمال دي طبعا انك تدخل تتمرن الماتش، بس مش قدامك خصم، هو قدامك حارس بس في الماتش. طبعا اول حاجه على الشمال هتدخل هنا انت بتخش زي ماتش كده بس مش قدامك خصم، هو بس الجون اللي قدامك وبتدخل تشوط عليه. تمام، نرجع مع بعض نشوف باقي الحاجات. طبعا تاني حاجه هتدخل ماتش، بس الخصم اللي قدامك ضعيف جدا هتقدر تتمرن عليه براحتك خالص. تالت حاجه فوق على اليمين دي الفاولات، ازاي تتدرب على الفاولات. في الصف اللي تحت اللي هو في الوسط ده، اول حاجه على الشمال دي ليفت كورنر كيك، يعني اللي هي تتدرب على الركنيات من ناحيه الشمال، واللي في النص دي رايت كورنر كيك، يعني تتمرن على الركنيات من ناحيه اليمين، ودي طبعا دي بنالتي كيك اللي هي طبعا تتدرب على ركلات الجزاء. وطبعا اخر حاجه تحت دي ازاي تتدرب تصد ضربات الجزاء. كده اتعرفنا على كل حاجه، انت بقى اتعرف عليهم براحتك خالص لما تخش هنا. لو عاوز تتدرب على ركنيات ضربات جزاء اي حاجه هتخش هنا انت تتعرف مع نفسك. طيب ازاي بقى نختار الفريق اللي احنا عاوزين نتدرب بيه؟ اول حاجه هنخش هنا فوق خالص على الشمال علشان ايه نجرب هنا. مثلا انت فاضل تدريب وعاوز تختار فريق معين تتدرب بيه، طبعا هنا انا مختار فرنسا. طيب عاوزين نغير فرنسا ونجيب فريق تاني، هندوس طبعا فوق هنا على اليمين علشان نوقف الماتش. هنا هتلاقي عندك حاجتين تحت اللي هم هوم واوي، هتختار اي حاجه فيهم مفيش اختلاف. هنخش طبعا على هوم من هنا. هنا هيظهر عندك القارات، طبعا انت هتكون طبعا عاوز تختار قاره اوروبا، عندك القارات كلها طبعا افريقيا وكله، بس طبعا خلينا نختار اوروبا اول حاجه فوق. طبعا انا مثلا لو عاوز اتدرب بيه طبعا فريق مانشستر سيتي، هتخش طبعا على الدوري الانجليزي هنا. تمام، عندك الدوريات كلها، خش طبعا على الدوري الانجليزي طبعا لو انت عاوز مانشستر سيتي. طبعا هنا مانشستر سيتي اهي، نختارها كده. انا اخترت فريق مانشستر سيتي هتدرب بيه، وزي ما انت شايف طبعا فريق مانشستر سيتي هو اللي بقى معايا في التدريبات اهو، تقدر تتدرب بيه بقى عادي جدا. وانت طبعا تقدر تختار اي فريق انت عاوزه. كده اتعرفنا على كل حاجه بخصوص وضع التدريب، وتعرفنا ازاي ندخل وضع التدريب، وتعرفنا ازاي كمان نختار الفريق اللي هنتدرب بيه في وضع التدريب. طيب وبكده كل حلقه بتاعتنا خلصت. رب يكون الفيديو عجبك. طبعا ما تنساش تعمل لايك للفيديو وشارك في القناه عشان ان شاء الله يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.